crossfire. It's caught in the crossfire. بروري راهو يطيح يا حبيبي شوف. ساعدك مالش في الفرق نحيه يوليش
كون حنا نركب البواطه ونجي رافدها ونسكيلو ويقول لك خليه وين يقول لك غير هبط صح ولا لا؟ صح بدنا شويه نموتو روح وهذيك هذيك نطبع على بيتو. قال لي قيسهم اذا لقيتها قصيره مونطي جديده. هذه تاع هذاك الشرط يعني الكرت تاع مليحه تاعك هابطه بزاف. قال لي قيسهم فوتبول قال لي اذا لقيتها قصيره قلبوا لقيتهم مقلوبين. هذوك هما مفتاح يا اخي مفتاح الان انا حوش جديد انا موجودين. فوتيني من هنا. كيما درت هنا هذا هيا منا ايوه دوك تطفى من البار طويل من فوق هذاك ما باليش مرشد انا نشد هطلع طلعوا لنا شويه الموتور
خلاص. دورة ولا واش هاد الموتور تاعك؟ بالبانو علاه خلاص موتور شحال زاد؟ ايه ممكن تزير كان مزير هي دوموندير سدير 13 ابيض راك شايفو كاين ليكرو هذا مور ليكرو هذا تعواش هولنديسة أو موراك وقيل برشوف أعطيني صافي خالص دخلت شوف إلا لقيتو نركبو وين واعر الياه بعد إلا بقى واحد من تحت يركب من بعد مرة يدور في البيت